بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء
ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق من مارج من نار فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم